السلام عليكم. طبعا اكو مقطع نشرته قبل كم يوم هيك تقريبا، بالسابع هو لا بالثامن، وقلت تكاثر اسهل نباتات تتكاثر بسرعة، اللي يبدأ بالدم العاشق وينتهي بالاشعاع الشمس اذا تذكرونه. فاكو نبات من ضمنها ذكرته انا، هو مظلة الشرطي. رجعوا للمقاطع السابقة شوفوا، اذا تابعتوها شوفوها. بس الوحيد هو هذا كاتب انا بالتعليق اللي يتكاثر عكس النباتات. شلون؟ راح اوريكم شلون يتكاثر عكس النباتات. لان ليش انا نزلت هسه المقطع هذا؟ لان ثانيته لما يجذر على مود المصداقية، لان اكثرها ما تصدق المصداقية. ثاني لما يجذر وبعدين انا اصوره، لان تقريبا صار له هسه هو ما ادري تقريبا حوالي اكثر من اسبوع. هسه جذر وانتهى، راح اراويكم اياه حتى ليش نطول المقطع اراويكم اياه. هو هذا مظلة الشرطي، هذا النبات راوتكم على مود لا تخلط عندكم الاوراق، على مود تميزونه. هو هذا مظلة الشرطي، هو اكثر من عندي هواي، هاي هنا وهناك. المهم هسه هو هذا مظلة الشرطي، خلنا اوريكم التكاثر ماله شلون. طبعا هو يتكاثر بالماي ويتكاثر نفس الشيء بالتربة، بس بالماي اسهل شيء، تخلي تقريبا اسبوع هو يجذر. تشوفونه؟ هاي اللي شوف الثاني الجذور مالته هاي مبينة، ها شوف، والافراخ مالتها جوجة تطلع. شوف اذا تلاحظون، شوف الافراخ هاي بزة. شوف هسه هذا ثاني، شوف هسه هذا الافراخ مالته واضحة يمكن، ها هاي الافراخ مالته، هاي الافراخ، هاي الافراخ مالته. طبعا كبي هسه كبي طالع افراخ، شوفه، وبعده ما مجذر، بس هذا افراخ صغار، هذا لا واضح بالكاميرا، بس هذا لا مجذر وافراخ. شوف بعدين هذا الاسبوع هسه مخليه انا. طبعا هسه هو وقت التكاثر، هسه تريد تكاثرون كاثروا هسه، النباتات اكثر تتكاثر هسه، الوقت صار حلو. وانا طبعا هذا كاثرته مشان كان بالشهر الثامن. شوف ما اطولكم المقطع، وبالنهاية السلام ختام.